كنفتحو كنغمس الكرموس هايده في زنبو. سلام حبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين، اموركم هانيه؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد، فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. نتمنى في هذا الفيديو هذا نفيدكم بواحد الحاجة اللي كيحماقوا عليها جباله وكيحماق عليها الناس ديال المغرب كامل وحتى الدول العربية كاملة كنحماق عليها. واحد الاكلة اللي هي واعرة في نفس الوقت وصحية بلا قياس، وقليل قليل قليل اللي عمله في اليوتيوب، وقيله هي انا اول وحده اللي غنعملها، لكن ما نعرف هادشي اللي دارت حيتاش انا كتبتها وما طلعت لي شي. ولكن دابا غنعملها ان شاء الله يا ربي، اللي كنحماقوا عليها احنا، ولا ما كانتش هي راه ما كايناش الكرموس. ونتمنى من الله دابا من قلت الكرموس عارفه شنو هي. هي راها زامبو كما كنقولوا حنايا، زامبو بالشعير، الحمص، السحتر، الملحة. كرموس بلا زامبو راه ماشي كرموس. ومهم نخليكم معايا كي شنو غنعمل، كيفاش غنعمل له. عن دابا جيت عند لوستي للدار. الا كنتو عاقلين الفيديو اللي بكا بزاف بزاف ديال المتتبعين، كل واحد الله يخلي له ما عز عليه، الله يخلي له اختو، الله يخلي له خاه، والله يخلي الوالدين، والله يخلي لكم اي حاجة اللي كتمناوها ان شاء الله يا ربي. جيت عند لوستي اختو ديال علي، ان شاء الله يا ربي اليوم غنعملو انا وياها، غنعملو زامبو. ايوا نوريكم كيفاش كنعملو ان شاء الله. الحبايب عندنا هذا الحمص، هذا الحمص وهذا الشعير اللي كنعملوه الشعير العادي كنعملوه في المقله ديال الحديد، المقله ديال وجده، كنبقاو كنحركوه فيه بالمعلقه ولا بيد. الا كنتي كتستحمل غير بيدك ولا معلقه، شوية بشوية حتى كيتحمص. كيطلق دابا الريحة ديالو. هذه هي الطريقة ديال زامبو. وثاني عاوتاني عندنا هنا الحمص حتى هو عاود كنبقاو ماشيين هيدا، حتى هو كنحمصوه مع هاد الشعير. دابا كنحركو شوية مرة شوية، مهيله ما تكونش النار مجهده باش ما يتحرق لكمش الشعير. ها نتوما دابا بدا كيتحمر، واخا ما عيبالكمش دابا محمر. ها ندور هيدا، شفتوا لاحظتوا فيه كيفاش تحمر، كيرجع اللون ديالو ذهبي، ما كاين هذاك الشيء، ما كيبقاش ابيض، كيكون اللون ديالو على شكل بيوطه. دابا رجع على حسب بحال، المهم اللون ديالو محمر نيشان واعر. دابا نخليوها شي حاجة هيدا، نزيد نحمروه ونحيدوه ونعملو الحمص. هانتوما دابا ديك الشعيرة حنا سخون، دابا حنا عملناه هنا في الدرعية حيدناه، وهنا دابا عملت الحمص. هذا ماشي الحمص ديال الحريره اللي كالحمص، ماشي القرشي، هذا كنقولوا معيزه، كيكون مخلط، كيكون سبحان الله فيه الحمص كحال وحمر ديال البيصه. هذا الحمص ديال البيصه، شكون كيعجبو البيصار ديال الحمص؟ نخليو هذا يتحمرنا ونرجعو عاوتاني. حنا حطيتو فيه، ها هو تا هو رجع اللون ديالو الذهبي، عاود تحمص مزيان. دابا بارك عليه، ما غنزيدوش بزاف، صافي غنحيدو ونخويه فوق هذا، فوق الشعير. من مورا غنزيد السحتر. احنا دابا كنعملو الحمص فوق ليك الشعير. وهنا عندنا السحتر والسحتره، عندنا السحتره والسحتر كنفركوهم هيدا، كيتفركوا مزيان مع بعضهم، هادي تخلطوا. دابا الخدامة كتخلط بطريقة واعرة، تخلط ياك. اللي بغا زامبو مرحبا، نعطيكم حقكم تجاوبوا على شي. الله على الريحة ديالهم كيفاش طالعه مخلطه هيدا. حنا دابا جبرتونا خارجين. ها حنا دابا خرجناكم برا، بخيناكم في الكوزينة. ها شوفوا الجداد ما خلطناه. دابا غنخليوه يبرد شي حاجة، ضروري خصو يبرد، وليك الساعات عاد نديوه للرحى وغنطحنوه. دابا غنمشي نخلطو. هنا شاده الكاميرا وانا خوفان. ها هو فين هو عملناه. حنا في الجهة ديالنا كنقولوا له الطبق، في جهة كلاله هنا كيقولوا لها الميدونه. هنا كنخليوه يبرد وديك الساعاتي عاد كنمشيو نطحنوه في الرحى. من بعد ما كنعملوا السحتر والسحيتره. المهم السحتر والسحيتره حيتاش واخا عندهم تقريبا نفس الاسم، ولكن كل وحده والعشبه ديالها في شكل. السحتر راك معروف، والسحيتره كيكون عندها شكل ديك العشبه ديك الراس ديالها بحال الشاشيه وصافي. دابا غنمشيو نطحنوه ان شاء الله يا ربي. ايوا هذه هي الرحى اللي كنطحنوا فيها. هذه الفرينة عندها بالقصدير ديالها كلشي باش ما كطيحش وش يعني دابا تعذب داك اللوح ديال الخبز. شوفوا الرحى كيفاش عندها مبنية، عندها معاوطه ومحنكه يا سلام. هانتوما دابا حنا دابا عملنا الرحى، كنعملو حيت هو هيدا حيت كنبقاو ندورو. اللي كنتو كتلاحظوا هو كيخرج. من كتبقى كنزيدوها شوية عاد. شفتوا كيفاش خرج؟ يلا دابا غنخليكم معنا تنساليو ونرجعو. احنا دابا ساليناه. صراحة كيسهات، ولكن بنادم واخا يتعب لا شي حاجة هي صحية. لكن دابا الا نجرو كامل بيدي. هنا تبارك الله جمعت هنايا. هادي كيعملوها هنا ملي كيكون كنطحنوا هيدا الحماص ولا شي حاجة بوحديتو باش كندورو باش ما كيمشيناش. هنا باش نغربلو وبلا ما تخافوا ندوقوكم. اللي جا عندنا مرحبا به. هذا وقت الكرموس وزنبو دابا شي عايد جاي سقي. حنا دابا كناخذوها هنا في الغربال والصينيه ونغربلوه باش ديك الشعر كامل، داك الشكل الشعر كامل هو كيحيد كيبقى الفوق. الا لاحظتوا فيه شفتوا كيفاش كيهود مغربل. عملوها فين عملوها. ها انتم شوفوا كيفاش كان كيبقى حراش هذا، وقال لك المالس كيبقى هذاك اللي مغربل حتى هذا كيكون مزيون. هذا حنا دابا غربلناه. شو اللي عنده الملحة غليطه يطحنا معاه، واللي عنده ديك الملحة اللي هي لينه بزاف رقيقه حتى يغربلو عاد يعمل يخلطو. شو الحمص والشعير الا حمرتوه بزاف كيجي زامبو كيجي حمار بحال محروق، ولا خليتو اللون ديالو ذهبي كيجي زامبو اللون ديالو ذهبي، ما هو محمر من هو ابيض بحال كيما كنحرقوا السفوف. دابا غنمشيو نشوفوا وحده شنو هي الكرموس، نديرو هذيك الملحة ونخلطوها ونشوفوا الكرموس هذا شنو هي. الله على برودة هنا. هادو هنا هذاك القصب اللي كيبان لكم مخضر راه كامل قصب. دابا كنعملو الملحة، خاصو يكون مالح. مالح هو الا كان مسوس ما كيجيش بحال اللي مالح، مالح كيجي لذيذ على مسوس. كنخلطو، زيدوا واحد شوية الملحة، تندق خلطو. الله الله الله. شوفوا تبارك جوج تبارك الله. شوف كرموس، وهذا الكرموس الكحال الغدا. لكن قلت نوريهم لكم. الغدان كيكون مشرط تبارك الله. ها هي. المهم الحبايب، ها الكرموس ديالنا، ها زنبو عملت شوية هنا في الطبسيل. بسم الله. اللي ما كانش زنبو بالكرموس ما كان والو في حياته. تبارك الله على الكرموس. كنمسحو كنغمس الكرموس هيدا في زنبو. بسم الله. شي لذيذ واعر مع مالح ما شاهدتكم. هذا هو زنبو، الطريقة ديالو هي هذه الصحيحة. وكنقسمو الكرموس على جوج، المهم كل واحد وشحال، وكنعملوه وكناكلو صافي. هذا هو زنبو ديالنا. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش ال like والاشتراك، واللي انضم عنده وصال وعالي كنشكركم بزاف ومرحبا بكم والف مرحبا، وزارتنا بركة وهذا النهار الكبير هذا. واللي بغى يجي عندي للدار مرحبا به في اي وقت، الدار ها داركم. وشنو اخر غنقول لكم عاود. واللي قالت لي وصال راحنا كنبغيك، حتى انا كنبغيكم كاملين وحده بوحده، كنشكركم كاملين وحده بوحده على المساندة ديالكم لي انا، وكنشكركم بزاف بزاف، حتى انا كنحماق عليكم وكنبغيكم بزاف. يلا تهلاو في ريوسكم ونهاركم مبروك وعواشركم مبروك. راني.